واش عمرك سولتي راسك علاش شي ناس طريقهم لألمانيا كانت ساهلة وباينة وبالزربة وصلوا، وناس اخرين مساكن بقاو كيتقاتلوا عام عامين، كاين اللي وصل، كاين اللي عيا و abandonna وصافي طلق من هذاك الطريق هذيك. انت ولا انت اللي كتفرجوا فيا في هذا الفيديو هذا وباغيين تجيو لالمان، هذا الفيديو هذا كيهمكم بزاف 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 بزاف، وعارفه شنو كنقول، حقاش في هذا الفيديو هذا غنقول الحقيقة ديال الاشياء بلا زواق بلا نفاق بلا كذوب. بحكم كنتلقى بزاف الاسئلة من عند صحابي، من عند العائلة ديالي، خوله كيفاش قريتي اللغة، خوله واش B zwei حتى هو خصني ناخذ ولا B1 كافيني، خوله واش ندير Anerkennung ومشي Arbeit ولا نعاود ال Ausbildung، خوله واش ندير Studium ونمشي ماستر ولا ندير l'équivalence la licence ديالي ونمشي Arbeit، وبزاف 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 ديال الاسئلة. فقلت في العوض ما نجاوب كل انسان بوحديتو، علاش لا ما نديرش واحد الفيديو، وماشي غير فيديو، هي هما بزاف الفيديوهات ان شاء الله يكونوا سلسلة اللي نستافدوا منها جميع، نستافدوا منها نتوما من خلال انني نقول لكم الاخطاء اللي انا درت في ال parcours ديالي وتفاداوهم، وتقتصدوا على راسكم الوقت، وتقتصدوا على راسكم الجهد، تقتصدوا على راسكم حتى الفلوس حتى هي. وانا غنكون كنتبادل معاكم اطراف الحديث، نتبادلوا مع بعضياتنا المعلومات في les commentaires، وزيد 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 وزيد. الحلقة ديال اليوم غتكون كالاتي، ال sujet ديالها هو شنو الخطوة الصغيرة اللي تخليني نمشي بخطى ثابتة في هاد الطريق هادي، وهي اولا نكون عارف راسي شنو باغي. شحال من واحد دابا كيقرا ال A zwei وال B1 كتسولو شنو باغي، كيقول لك ورا ال centre شد ليا rendez-vous بال passeport ديالي ديال ال Studium، ولكن انا ما عندي لا فلوس باش نبلوكيها، ما باغيها. وعلاش واخد rendez-vous مزاحم مع الناس اللي باغي rendez-vous ات في القنصليه؟ لا راه ال centre قال لي. ومن هذا المنبر لا سمح لدوك السونطرات، ماشي كلشي، ولكن هادوك النصابه الكذابه اللي كيبقاو يكذبوا على الناس، اجي خلص باك وفي الاخر نعطيوك contrat، اجي دير لا جي دخل عندنا ونقريوك B1 في 5 اشهر، في الاخر كيوصلوا ل B1 كيبقاو يجبدوا لهم في 3 شهور، كيصدق هذاك السيد ولا ديك السيدة مساكن مخلصين واحد 3 شهور زايدة. بلا ما ندوي على الناس اللي كيكونوا مخلصين من الاول الباك وما كيبغوش يرجعوا لهم فلوسهم باش يخرجوا يمشيو centre اخر. لا سمح لكم، malheureusement ولينا في وقت بنادم كيتاجر بمعاناة الناس، ما عارفينش راه كاينين الناس اللي كيخدموا باش يخلصوا داك ال centre. داكشي علاش والله العظيم هذا كان parmi ال motivations ديالي باش نخرج وندير هاد السلسلة هادي، باش قراو معايا ناس ما فحالهمش و les centres بقاو كيجرجروا فيهم. كتلقاه ضرب عام كتقولوا فين واصل، كيقول لك يلا فتنا ال B1 والنص ديال B zwei ومازال كنتسنى باش يشد ليا rendez-vous. الله اخويا الله، واخا يكون كيقريك الدمياطي. حنا كنا طابخين سوا، كنا عارفين اش فيها، لا حتى واحد فينا ما يكذب على الاخر، باينة وواضحة وضوح الشمس. خلاو الناس وضوح الشمس في نهار جميل. ما علينا. واحد الدبانه زنزنتني انهانيه، ياك ما انت باغا تستافدي، ردتي راه في الالمان، ياك ما باغا ترجعي للمغرب. ما ننصحكش، خليك في الالمان حسن لك. هذا لا يعني كنكره بلادي، كنحماق على بلادي. انا ضد اللي كيعير ملته، ما كينكر ملته ود الحرام. نرجعوا لل sujet الاساسي، هو تكون عارف راسك شنو باغي. انا من هذا المنبر نعطيكم ملي تكون جالس شد ورقة وستيلو وحط هاد الاسئلة على راسك. طرحهم على راسك، ملي تجاوب عليهم من خلال هذاك الجواب اتعرف راسك فين خاصك تمشي. اول سؤال، واش عندي شي ديبلوم؟ واش عندي شي حرفه؟ واش عندي les attestations de stage؟ الا عندك ديبلوم، من هذا المنبر كنقول لك الا كان accrédité. شنو هي accrédité؟ معترف به، ديال l'ISTA، ديال شي مدرسه معترف بها، نتو ما ملكت ايمانكم، كنصحك دير له ال anerkennung وتجي خدمه. نهار كتجي خدمة اخويا راه كتجي واقف على رجليك، كتجي انت كتامر عليهم. انا ومن بعدي الطوفان. et surtout لا كان قد فمك قد دراعك، خليني من الفم ماضي والدراع قاضي. ارا عندي ديبلوم وانت سلك ما كتعرفش تركبو، سيروم ما عارفش الفرق ما بين كل سيروم شنو هو. هنا نتوما catégorie بوحدكم، لكم حلقة خاصه. alors حطيتي اوريقات ديالك والستيلو ديالك وجاوبتي راسك وعرفتي راسك كي عندك ديبلوم معترف به، سواء من التكوين اللي هو l'ISTA في المغرب، سواء من شي مدرسه اللي هي معترف بها في المغرب. هنا خصنا ندوزو l'étape الماجيه. شنو خصني ندير؟ شنو اول حاجة نديرها باش نقدر نقتصد الوقت والجهد؟ اول حاجة نقولك ديرها هي دفع الاعتراف ديالك. دفع الاعتراف ديالك اسيدي، جمع وريقاتك ودفع الاعتراف ديالك، باش في ديك الوقيته اللي كتكون كتسنى الجواب من عند المكتب اللي تكون انت دافع فيه في الالمان، انت كتقرا اللغة، ما تجي فين تاخذ الدبلوم ديالك déjà جاوبوك البيرو، ها هو كلشي عندك واجد ناضي. اتقولوا لي خوله الوراق شنو خصنا نجمعو، فين égaliser وفين ندفعو. malheureusement ما نقدرش نقول هادشي هنا، لان كل domaine عنده وراق ديالو. انا تلقاو الانستغرام ديالي هنايا، اي واحد يدخل يسولني ديك الساعة تقول لي المجال اللي انت فيه ولا انت فيه، انا نقول لك بالضبط شنو الوراق اللي خصك تجمع، فين ت égaliser هم وفين تدفع، وغنجاوب كلشي. ما تخافوش، كلشي ساهل، كلشي زوين، الحياة حلوة. غير خصنا بس نفهمها ونخدمو شوية بعقلنا وما نتبعوش اللي قال لنا شي حاجة صافي نتبعوه، ونسولو الناس اللي déjà جربوا قبل منا باش نتفاداو الاخطاء اللي هما داروها. دابا ندوزو لكيفاش تقرا ولا تقراي اللغة. نبداو بال A1 A2 B1. الى ميسور ولا ميسوره ماديا تقدر تمشي لاقرب centre قريب ليك. كنعاود نقولها، تصاور ديال انستغرام غير تصاور، اقرب centre ليك راه نفس الكتاب كيقراو فيه، نفس كلشي. واحد الحاجة مهمة خصني نقولها لكم، في كل centre كتمشيو ليه عندكم حق في الحصة الاولى فابور. تقولوا لي علاش جبتي هاد النقطة؟ اش كل واحد فينا عنده واحد الطريقة معينة كيفاش كيقرا وكيفاش كيتفاهم مع واحد الاستاذ. مثلا كاين اللي عزيز عليه الاستاذ يكون كيشرح بالضحك، انسان اخر عزيز عليه الاستاذ يكون sérieux وكيوقف على التمارين واللي جابهم اللي ما جابهمش، كل واحد وشنو. وكل centre ما كيكونش فيه استاذ، راه كيكونوا فيه جوج ثلاثة. يعني لما عجبكش الاستاذ الاول كتقول لهم واش ممكن نجرب مع الاستاذ الثاني، واش ممكن نجرب مع الاستاذ الثالث. الا ما عجبوكش كاع عاد كتبدل ال centre. مزيان. تقولوا لي في شحال نقدر نقرا هادشي؟ انا نقول لكم انا هادشي كامل مقيده هنايا في التليفون. علاش؟ باش نقول لكم المعلومات مضبوطة. هنا كاينين جوج الانواع ديال القراية. قرايه بطريقة مكثفة اللي كتكون تقريبا 4 المرات في السيمانة، تقريبا كتكون بسوايع كتار ياك. هنا total كيكون واحد 6 شهور في كلشي، شهرين نقدروا نقولوا شهر ونص A1، شهرين B2، شهرين حتى 3 شهور B1. فاش كندوي على هادشي كندوي على قرايه بصح. ماشي نقراو درس ونزقلو جوج غير باش نوصلوا l'examen. لا، قرايه بصح بالقواعد ديالها، بكاع داكشي اللي خصو يتقرا، وبنادم يطلع على الصح، ما يطلعش خاوي وغير مساطح. طلعتي خاوي ما عندك الساس، اتريب من اول هزه ارضيه. طلعتي واقف على رجليك وواقف على الصح، يا جبل ما يهزك ريح. حتى هنا مزيان. عندنا الطريقة الثانيه. هاد الطريقة الناس اللي ما عندهمش الوقت، اللي كيقدروا يقراو غير جوج المرات حتى ثلاثة في la semaine، في الاغلب كتكون زوج ديال المرات. هنا كيكون عندنا ال A1 من 3 شهور حتى 4 شهور، A2 حتى هو من 3 شهور، B1 4 شهور تقريبا. وهاد المدة اتبان لكم طويله، mais هادشي اللي كاين. الناس اللي ما عندهمش الوقت وكيقدروا يقراو في ال centre غير جوج المرات، انا عندي لكم واحد l'astuce. غنقرا جوج المرات في ال centre، الاستاذ يوجهني وي encadrer ني. هادوك النهارات اللي ما مشيش فيهم ال centre، ما نحطش ستيلو والدفتر وننساهم، لا، ندخل حياتي وعقلي وسط الدوامة ديال الالمانيه. التليفون نديرو بالالمانيه، نفيق الصباح غادي للخدمة داير les écouteurs ولا دايرة les écouteurs كنسمع شي حاجه. عطا الله القنوات، كاين استاذ بهاء كيشرح، كاينه Easy Germany ديال ال communication زوينة بزاف، وكاين طالقاهم في ودني. automatiquement حنا عندنا واحد le système في الدماغ، فاش كيبقى يسمع بحال شي اغنية كنبقاو نسمعوها بزاف، فاش كتطلق automatiquement كنلقاو راسنا كنردو معاها بحال داكشي. انا نبقى طالقه في ودني، نبقى كنسمع، نبقى automatiquement داكشي كيدخل ليا لعقلي. عندك ديروا les écouteurs تقطعوا الشنطه، توقع لكم شي حاجة تسبيوها فيا. المهم انا علمتكم. اذا النهارات اللي ما نمشيش فيهم ال centre، نجلس ونقرا مزيان ون enregistrer des audios في تليفوني انا فيهم كنقرا شي نص، ومن بعد نعاود نسمعو ونشوف الاخطاء اللي كندير في l'accent ديالي، في الطريقة ديال النطق ديال الحروف والى غير ذلك. مزيان، دابا انساليو هذا الفيديو هنايا ياك، باش الحلقة الجاية ان شاء الله غنهضر على صحاب ال Ausbildung، شنو خصهم يديروا، كيفاش يجمعوا ال dossier ديالهم، شنو les attestations اللي خص يكونوا عندهم، كيفاش يقادوا Lebenslauf ديالهم اللي هو CV او السيرة الذاتيه، كيفاش يديروا Motivationsschreiben اللي هي الرسالة اللي كنرافقوها مع ال dossier باش نزيدو من الحظوظ ديالو، وزيد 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 وزيد، وكيفاش préparer يو l'examen ديال B1 وتفاداو حالة غش والسقوط. والله يوفق الجميع، وان شاء الله نبقاو يد في يد وكل واحد فينا ينفع الاخر، راه الحياة دايزه. وان شاء الله نفرح ملي نسمع في les commentaires: راه بسبب النصائح ديالك اقتصدت عليا بزاف ديال الحوايج وانا دابا في الالمان. السلام عليكم حتى الحلقة الجاية ان شاء الله.